الكحة أو السعال هو أحد أكثر الأسباب شيوعا وراء طلب العلاج الطبي. بشكل عام السعال طبيعي، يمكن أن يساعد السعال على تطهير حلقك من البلغم والغبار والمهيجات الأخرى، ومع ذلك يمكن أن يكون السعال المستمر أيضا أحد أعراض العديد من الحالات الصحية التي تشمل كل من الإصابة بالحساسية، العدوى الفيروسية، العدوى البكتيرية. في بعض الأحيان لا يحدث السعال بسبب أي شيء متعلق برئتيك، فيمكن أن يسبب مرض الارتجاع المعوي المريء أيضا السعال. لكن مهلا، هل هناك علاجات وطرق طبيعية لعلاج الكحة أو السعال في المنزل؟ وكيف نتجنب قدر الإمكان الإصابة بالكحة أو السعال؟ استنادا إلى مصادر طبية موثوقة، سنقدم لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو 10 من أفضل العلاجات المنزلية الطبيعية التي يجب عليك مراعاتها للتخلص من الكحة أو السعال. كما سنقدم لك أيضا سبل الوقاية من الكحة. شاهد حتى النهاية للتعرف على جميعها. أولا، العسل علاج قديم لالتهاب الحلق. وفقا لمراجعة سنة 2018 حول تأثير العسل على السعال الحاد عند الأطفال، وجد الباحثون أن العسل قد يخفف من السعال بشكل أكثر فاعلية من بعض الأدوية والتي تصرف بدون وصفة طبية. يمكنك القيام بعلاجك الخاص في المنزل عن طريق خلط ما يصل إلى ملعقتين صغيرتين من العسل مع شاي الأعشاب أو الماء الدافئ والليمون. يعمل العسل على التهدئة بينما يساعد عصير الليمون في علاج الاحتقان. يمكنك أيضا تناول ملعقتين صغيرتين من العسل أو دهنه على الخبز كوجبة خفيفة. وللأمانة الطبية ينصح نظرا لخطر الإصابة بالتسمم الغذائي ألا نعطي العسل للأطفال الأقل من سنة. ثانيا، النعناع. أوراق النعناع معروفة جيدا بخصائصها العلاجية. ليس فقط من الشائع العثور على النعناع في مجموعة متنوعة من الأطعمة والمشروبات، ولكن زيت النعناع ربما أيضا يساعد في تخفيف أعراض البرد. قد يكون المينثول الموجود في النعناع مهدئا للسعال أيضا. يمكنك الاستفادة من شرب شاي النعناع أو استنشاق أبخرته أيضا. ثالثا، الزعتر. بعض الناس يستخدمون الزعتر لأمراض الجهاز التنفسي. وجد أن مستخلص أعشاب الزعتر واللبلاب ساعد في تقليل كل من السعال الحاد وشدة السعال لدى المشاركين في الدراسة. لم يبلغ المشاركون أيضا عن أي آثار جانبية ضارة. قد تحتوي أوراق الزعتر على مركبات تسمى مركبات الفلافونويد التي تعمل على إرخاء عضلات الحلق المتورطة في السعال وتقليل الالتهاب. يمكنك صنع شاي الزعتر في المنزل باستخدام ملعقتين صغيرتين من أوراق الزعتر المسحوقة وكوبا من الماء المغلي. غطي الكوب واتركه ينقع لمدة 10 دقائق ثم يصفى. رابعا، الغرغرة بالمياه المالحة. في حين أن العلاج قد يبدو بسيطا نسبيا، إلا أن الغرغرة بالملح والماء قد تساعد في تهدئة حكة الحلق وتفتيت المخاط الذي يسبب لك السعال. قم بخلط من ربع إلى نصف ملعقة صغيرة من الملح مع كوب من الماء الدافئ. لاحظ أنه نظرا لأن الأطفال دون سن 6 سنوات لا يجيدون الغرغرة بشكل خاص، فمن الأفضل تجربة العلاجات الأخرى لهذه الفئة العمرية. خامسا، الزنجبيل علاج تقليدي شعبي يستخدمه الناس غالبا لعلاج الغثيان واضطرابات المعدة، إلا أنه قد يهدئ السعال عن طريق تفتيت البلغم. إذا كنت تعاني من السعال يعتبر شاي الزنجبيل خيارا جيدا. يمكن أن يقلل السائل الساخن من التهيج والجفاف والمخاط في حلقك. قد يسبب الكثير من الزنجبيل آثارا جانبية مثل تهيج الحلق وانزعاج البطن وحرقة المعدة، لذلك اعتدل في تناولك له وتذكر المثل الشعبي الذي يقول: إن الشيء إذا زاد عن حده انقلب إلى ضده. لعمل شاي الزنجبيل قم بتقطيع قطعة من جذر الزنجبيل الطازج. اغلي كوبا واحدا من الماء لمدة 10 إلى 15 دقيقة اعتمادا على مدى قوة الشاي التي تفضلها. يمكنك أيضا شراء أكياس شاي الزنجبيل من المتجر أو السوق أو عبر الإنترنت. سادسا، لحاء الدردار. يحتوي لحاء الدردار على الصمغ الذي يقلل من الحك ويساعد على تهدئة التهاب الحلق، ويستخدم كالآتي: إضافة ملعقة صغيرة من عشبة اللحاء المجففة إلى كوب من الماء الساخن والانتظار لمدة 10 دقائق ثم شربه. سابعا، الكركم. تم استخدام الكركم تقليديا للعديد من الأمراض على مر السنين بما في ذلك السعال. مركبها النشط الكركمين لديه قوة وخصائص مضادة للالتهابات. يمكن استهلاك الكركم مع الفلفل الأسود أكثر فاعلية، ذلك لأن البيبرين المركب الرئيسي في الفلفل الأسود يزيد من التوافر البيولوجي للكركم. هذا يدعم امتصاص جسمك للكركم. جرب احتساء شاي الكركم الدافئ أو الحليب الذهبي. أضف رشة من الفلفل الأسود وبعض العسل للحلاوة. ثامنا، شرب السوائل الساخنة. يمكنك المساعدة في تخفيف السعال عن طريق شرب الكثير من السوائل الدافئة. يمكن أن يساعد شرب السوائل في تخفيف جفاف الحلق، وهو سبب شائع للسعال، كما أنه يساعد على تليين المخاط مما يخفف من السعال والاحتقان.
قد يكون احتساء السوائل الساخنة مثل المرق أو الشاي مفيدا لتخفيف السعال. 9. استنشق البخار. يمكن أن يؤدي الهواء الجاف في منزلك إلى تفاقم السعال. يمكنك استنشاق البخار في الحمام بعد الاستحمام بالماء الساخن. 10. تناول الأطعمة غنية بالبروبايوتيك. البروبايوتيك هي كائنات دقيقة يمكن أن توفر مجموعة من الفوائد الصحية، في حين أنها لا تخفف السعال بشكل مباشر، إلا أنها تساعد في صحة الجهاز الهضمي. الجراثيم المعدية المعوية هي بكتيريا تعيش في أمعائك. يمكن أن يدعم هذا التوازن وظيفة الجهاز المناعي في جميع أنحاء الجسم. أكثر الأطعمة التي يحتوي على البريبايوتيك شيوعا هو الزبادي. يتم تصنيع الزبادي بتخمير اللبن بأنواع مختلفة من البكتيريا، والتي تترك في المنتج النهائي الأطعمة الأخرى التي تنتج من تخمر البكتيريا، مثل الكرنب المخلل والكامبوتشا والكيمتشي. تعد أيضا مصادرا جيدة للبريبايوتيك. نصائح للوقاية من الكحة والسعال. نقدم لك بعض النصائح الوقائية. تجنب المواد المسببة للحساسية والتي تؤدي للسعال والكحة، مثل المواد الكيميائية ووبر الحيوانات والغبار. يمكن أن يسبب مرض الارتجاع المعدي المريئي أيضا السعال، لذلك حاول تجنب مسببات الارتجاع المعدي المريئي. كما ينصح بالإقلاع عن التدخين، حيث أنه من العوامل المؤدية لتفاقم الكحة. تحسين الجهاز المناعي من خلال اتباع نظام غذائي وممارسة الرياضة، والحصول على قسط كاف من الراحة والنوم. يجب غسل اليدين كثيرا للحماية من الفيروسات والبكتيريا، وتجنب الاتصال مع الأشخاص المرضى. نصائح لتقوية جهازك المناعي. يلعب جهاز المناعة دورا أساسيا في حماية الجسم من العدوى والأمراض المختلفة، ويتطلب الحفاظ عليه اتباع نمط حياة صحي يشمل التغذية السليمة والنوم الجيد وممارسة الرياضة بانتظام، تناول الفاكهة والخضروات، الحصول على قسط كاف من النوم، ممارسة نشاط بدني معتدل، الابتعاد عن التدخين والمخدرات، شرب كمية كافية من الماء يوميا. أما إذا استمر السعال رغم تجربتك لهذه الطرق الطبيعية، فينصح بزيارة الطبيب. يمكنه المساعدة في تحديد سبب أعراضك والمساعدة في العثور على أفضل علاج للسعال. وفي النهاية، إذا أعجبك هذا الفيديو شاركه مع أصدقائك وعائلتك ليستفيد الجميع وليصلك كل ما هو جديد ومفيد. لا تنسى الاشتراك في قناتكم نحو صحة أفضل. شكرا لكم على حسن المتابعة.